السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نهار جديد وفيديو جديد، وفيديو الصراحة غيعجبكم، وانا متأكدة انه غيعجبكم. مزيون بزاف، فيه بزاف الحاجات اللي هما مزيونين. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غنشارك معكم هذه التحضيرات الرائعة واللي شي حاجة غاية في الروعة. هذه التحضيرات ديال حفلة العقيقة، اي السابع او السبوع، يعني الصراحة شي حاجة اللي كانت جميلة بزاف. وكنبغي نشكر الصديقة ديالي اكرام العلاتي الصراحة اللي هي حضرت هادشي كامل، واحد المجهود كبير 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 الصراحة، وجدت فيه كلشي الصراحة بوحديتها، وشي حاجة اللي كانت غاية في الروعة وداكشي مزيون. كيف ما كتشوفوا البوفي صراحة رائع، وشوفوا الطرطه غاية في الروعة ما شاء الله تبارك الرحمن. كان كلشي غزال، من المملحات يعني من les verrines يعني من الحلويات، كلشي كان داكشي top top top. ولهذا قلت غنشارك مع المتتبعين ديالي هاد الفيديو ولو قصير، مهم غتشوفوا معايا وعطوني الاراء ديالكم. خليكم مع الفيديو. بالنسبة لهاد les verrines صراحة فيهم مذاقات مختلفة كيف ما كتشوفوا معايا. كاين مذاق فرومبواز، وكاين مذاق ديال كندير، ديال اللوتوس، ديال pistache، وكذلك ديال الليمون واللوتوس. صراحة شي حاجة كتغايه في الروعة، مزيونين بزاف، كيتقدموا في المناسبات، شي حاجة top الصراحة. وبالنسبة كذلك للمملحات، هنايا صورت كنت غير فرادة الصراحة هما جاو هائلين، شي حاجة مزيونه. وكانت بسطيله ديال الحوت، وكذلك كانوا les cigares الصراحة شي حاجة مزيونه بزاف. الحشوات كانوا. اكثر من رائعين. وكذلك العصير حتى هو وجداتو، ما صورتوش معكم حتى الماكلة، ما صورتش من الاول حتى الاخر. هنا صورت غير الدجاج، ما صورتش كلشي. وكذلك وجدت حتى بالنسبة للتحليه هذا الفلان الرائع الصراحة مزيان بالفواكه. وصافي قلت نشارك معكم هذا الفيديو ولو قصير، وخليوا لي التعاليق المزيونه ديالكم والاراء ديالكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.